يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله، زوجة تقول إنها تشكو من زوجها بأنه يشخر في نومه، أنه يشخر في نومه، وهي لا تستطيع أن تنام معه في الغرفة بسبب ذلك. سؤالها: هل يجوز لها أن تترك زوجها في غرفته ثم تقوم وتنام في غرفة أخرى؟ نعم، هذا ضرر، هذا ضرر بلا شك، ويقلقها، فلها أن تذهب إلى غرفة أخرى لتستريح فيها. نعم.